السلام عليكم ورحمة الله متابعينا الأعزاء، متابعي قناة دعم مدرسي. مرحبا بكم مرة أخرى على القناة. إذا اليوم إن شاء الله غنبداو الدروس الخاصة بمرجع ميزابخونتيساج اون فرونسي بالنسبة للمستوى السادس، بعد ما سالينا النماذج ديال الفروض لأنهم هما اللي ما خلونيش نبدا معكم صراحة الدروس في الوقت ديالهم. إذا حنا دابا في الصفحة 41 يونيتي ديداكتيك 2. اذا العنوان ديالها ولا لو تيم ديالها يعني المجال ديالها لا سيتوينتي اي لو كومبورتمون سيفيك، يعني المواطنه والسلوك المدني كما عندكم في اللغه العربيه. قلنا دابا بحال العربيه بحال الفرنسيه بالنسبه لي تيم. اذا ملي كتبغيو تدخلوا لونيتي اي يونيتي اذا كيكون واحد التقديم ديالها من طرف الاستاذ مع بعض الاسئله كما كتشوفوا هنايا. الصفحه الاولى كاين صور وكاين اسئله. اذا كالعاده غنبقى نخلي لكم دائما الرابط ديال الدروس ديال هاد ميزابخونتيساج في اسفل الفيديو، كذلك الرقم ديال الواتساب اللي بغى يتواصل معنا للانضمام الى الجروب ديال الواتساب الخاص. يعني هادشي موجه كالعاده لاولياء الامور، يعني الاباء والامهات. اذا غنبداو مباشره نشوفوا الصور هنايا ونشوفوا الاسئله باش نبداو نجاوبوا عليهم على بركه الله. اذا عندنا هنايا 6 ايماج، ياك كاينين 6 ديال الصور. الوغ il y a 6 images. هنايا كاينه واحد لا كيسيون: que faut-il faire pour devenir un bon citoyen؟ يعني اش خصنا نديرو باش نكونوا مواطنين صالحين ولا مواطنين جيدين. اذا que faut-il faire، ماذا يجب ان نفعل لكي يعني باش نوليو مواطنين صالحين. هادو سو سون دي كومبورتمون. هنا كنشوفوا بعض التصرفات، كالكو اكسيون، بعض الافعال et quelques comportements. إذا غنبداو بلا بروميير كيسيون: que représente ces images؟ شنو كتمثل هاد الصور؟ هاد الصور هادو واش كيمثلوا هنايا؟ هذا كيغاماس لي زوردور، هذا دون دي فيتمون، هادي دون ان شيان مونجي، هذا مثلا ايجاد يعني لي ديشي ولا لي زوردور زعما في لا بوبيل، هذا il aide un aveugle à traverser la rue. حنا نشوفوا هادشي بالتفصيل. هذا مثلا كيتبرع بالدم. اذا هادو كلهم هادو كيمثلوا تصرفات، كيمثلوا افعال اللي كيفاش دايره هي دي زاكسيون سيتويان، مواطنه، افعال مواطنه كتدل على انك مواطن صالح. مفهوم؟ المواطن الصالح هو اللي كيجمع الازبال من الزنقه ديالو، هو اللي كيعاون واحد اخر محتاج، هو اللي كيرمي الازبال في المكان المخصص ليهم، هو اللي كيساعد الناس المحتاجين. سي ان بون سيتويان، هو اللي كيدير هاد لي كومبورتمون، هو اللي كيدير هاد لي زاكسيون. اذا pour répondre à la question numéro 1, alors on va dire ces images représentent des comportements, représente ENT. هادشي غيكون شفوي بطبيعة الحال. دي كومبورتمون، كتب دي كومبورتمون عفوا، هنا غنكمل هنايا ENTS. دي كومبورتمون اي دي زاكسيون سيتويان يعني مواطنة. مفهوم؟ دي زاكسيون سيتويان. غندوزو لا دوزيام كيسيون: que fait le jeune homme dans la deuxième image؟ dans la deuxième image هذا شنو كيدير؟ شوف، il fait froid، c'est l'hiver، فصل الشتاء. هذا il a froid، شوف هذا كيفاش لابس وشوف كيفاش هذا لابس. اذا هذا il est un pauvre، il est démuni يعني فقير محتاج. هذا il lui donne des vêtements. alors que fait le jeune homme dans la deuxième image؟ il donne des vêtements. il donne des vêtements à une personne. personne pardon. إذن personne démunie، personne démunie يعني محتاج. غادي نكملو السؤال: que peux-tu dire de son comportement؟ اشنو ممكن تقول على هذا التصرف هذا؟ اذا son comportement est un comportement citoyen، يعني واحد التصرف مواطن، واحد السلوك مواطن. اذا son comportement كيفاش داير؟ est un comportement citoyen est un comportement citoyen. إذا on passe à la troisième question: que vois-tu sur la 5e image؟ إذا انتقلوا بينا لهاد la 5e image. Alors sur la 5e image, il y a un petit
garçon qui aide un non-voyant à traverser la route. مفهوم؟ هذا non-voyant يعني ولا كنسميو aveugle يعني ما كيشوفش. un non-voyant جايه من le verbe voir. هاد le petit garçon aide le non-voyant à quoi? Il l'aide à traverser la route باش يقطع الطريق. إذا on va écrire sur la cinquième image, sur la cinquième image, le petit garçon, que vois-tu? إذا je vois je vois un petit garçon, vous savez, un petit garçon, لأن ما قالش اش كيدير باش نكتب له. إذا خصني نديرو بحال اللي كنقولو بالعربية نكرة. un petit garçon qui aide اللي كيعاون qui aide un كيتسمى قلنا non voyant ما كيشوفش فو un non voyant à traverser le verbe traverser يعني يقطع الطريق traverser la route. إذا غادي نكملو quatrième. حنا باقيين في troisième. as-tu déjà fait le même geste? واش سبق لك درتي نفس التصرف؟ as-tu déjà fait le même geste؟ يعني سبق لك درتيه غتقول وي، ما سبق لكش درتيه غادي تقول نو. وي جي ديجا في لو ميم جيست. وي جي ديجا في سبقت ليا ودرت نفس التصرف. وي جي ديجا في لو ميم geste. Then, quatrième question. Où se trouve le monsieur de la sixième image? هذا اللي في الصورة سادسة فين كاين؟ إذا كاين في ان centre de transfusion sanguine يعني واحد المركز ديال تحقن الدم. pour sauver une petite. هذه هنايا هاد لا petite هذه يعني a besoin du sang محتاجة الدم اللي هو لو sang وهذا يعني مشى كيتبرع بيه. وغنكملوا السؤال. pourquoi fait-il cela يعني علاش كيديروا باش ينقذ واحد الحياة ديال واحد الطفلة. que peux-tu dire de son comportement؟ حتى هو c'est un comportement citoyen لأن في الأول قلنا ce sont des comportements citoyens. alors pour la quatrième question إذا le monsieur se trouve là de la sixième image اش كيدير؟ donne كيعطي الدم. donne du sang dans un centre يعني في واحد المركز. dans un centre de قلنا مركز ديال تحقن الدم. transfusion كتسمى transfusion sanguine يعني ديال الدم. sang sanguine. Pourquoi? Pour sauver une petite. Pour sauver la vie. Pour sauver باش ينقذ الحياة. pour sauver la vie d'une petite fille. يعني من بعد غادي تعرفوا ان كل دم يعني كل شخص عنده واحد الفصيله دمويه ولا مشى ليه يحتاج الدم خاص الشخص اللي عنده نفس الفصيله هو اللي يعطيه. بخاص شي واحد مثلا كاينه ا وكاينه بي وكاينه ا بي وكاين الاو يعني كل واحد وفصيله الدم ديالو خاص اللي عنده نفس وبعض المرات كيكونوا فصائل ديال الدم نادرين ما كيكونوش عند كل شيء. اذا خاص الناس الصراحه يتبرعوا لان كينقذوا الحياه ديال الناس. اذا قال لك كي جاك التصرف ديالو اذا نكتبوا son comportement كما قلنا son comportement est un comportement citoyen. est un comportement citoyen. دابا غادي ندوزو المهم ديك الساعه غادي يعلمكم الاستاذ على شنو عندكم في البروجي دو كلاس. المهم دابا ندوزو للدرس. اذا هنايا عندنا لوبجيكتيف يعني الهدف. دائما ملي تبغي تقرا شي درس خصك تعرف الهدف ديالو واش خاصك تتعلم منه. اذا هنايا غاكونتي ان ايفينمون فيكو يعني غتحكي واحد الحدث عشتيه. فو tu vas raconter un événement vécu. اذا هنا عندنا واحد ليماج كاينين مجموعه من الاسئله غادي نجاوبوا عليهم. عاد ديك الساعه غنقراو هادو. اذا بالنسبه غنعطيكم الحصص ديال هذا الاسبوع 2 حصص ديال الاسبوع الاول وغندير لكم ان شاء الله 2 حصص ديال الاسبوع
الثاني من بعد ان شاء الله. اذا غادي نشوفوا هنايا ها هي ليماج، عندنا هنايا عليها مجموعه من الاسئله. قال لك كو فواتو سور ليماج، اشنو كتشوف في هاد الصوره هذه. اذا اون فوا دي زونفون، فو دي غارسون ولا دي في، ان كارتيي سال، دي بيل، هادو سو سون دي بيل، وعندنا عاوتاني دي بالي شطاطب، عندنا دي بوبيل كاسي، شوف دي زوردور رونفيرسي، ازبال مكبوبه تما. اذا عندنا مجموعه من الاشياء، دي بو دو فلور، هنا عندنا لا بينتور، شفتي عندنا دي ساك دو بوبيل، شفتي. اذا عندنا مجموعه من الاشياء. اذا كو فواتو سور ليماج، انا ناخذ صفحه جديده. اذا كو فواتو، اذا je vois sur l'image des enfants ou des garçons et des filles. ما تقول des enfants ولا غتقول des garçons, des filles et des garçons, des filles et des garçons. ياك شنو اخر؟ je vois قلنا des pelles, des balais، فهم des pelles، دوك البالات، des pelles، des balais شطاطب، des balais. قلنا شنو اخر؟ des poubelles cassées، des هاهما شفتي مهرسين، des poubelles كاسي. شنو نزيدو اخر؟ قلنا هادو دي ديشي ولا دي زوردور رونفيرسي، دي زوردور يعني ازبال مكبوبه تما، رونفيرسي ولا سور لا تير رونفيرسي. قلنا دي بو دو فلور، دي بو دو فلور. اذا كاين بزاف الاشياء غنكتفيو بهادو. دوزيام كيسيون، كومون اي سو كارتيي، كي داير هاد الحي هذا. اذا سو كارتيي الي سال، شفتو كي داير. اذا سو كارتيي est sale. Ce quartier est sale. Cinquième question, ou la troisième, pardon. Comment sont les poubelles? Comment sont les poubelles? Les poubelles sont cassées. Les poubelles sont cassées. Quatrième question, y a-t-il des plantes ou des fleurs? واش كاين في هاد الحي des plantes ou des fleurs؟ اذا ما كاينش، فهم؟ ما كاين لا شجر لا ازهار لا خضوره لا والو. اذا غنكتب quatrième، il n'y a aucune fleur ou aucune plante. ما كاين يعني لا زهور لا نباتات. il n'y a aucune fleur, aucune plante, aucune fleur, aucune plante. Ou là, il n'y a ni fleur ni plante. Il n'y a ni fleur ni plante. Cinquième question. Avec quel matériel vont travailler ces enfants? يعني شنو هما الادوات اللي غيخدموا بها هاد les enfants؟ عندنا لا بينتور صباغه، دي بالي شطاطب، دي بوبيل نوف يعني غادي يجيبوه، واخا ما كايناش هنايا ما بايناش. اذا غيجيبوا من بعد دي بوبيل يعني جدادين، دي بوبيل نوف. اذا غنكتبوا بعض الماتيريال اللي غادي يخدموا به. اذا هنايا غنكتبوا دي قلنا دو لا بينتور، دي بالي شطاطب، دي بالي. عندنا هنايا شنو اخر؟ شوفوا من هنا هادشي اللي اصلا اللي ذكرنا في الاول، قلنا دي بيل، ايتترا دي بلانت غيخدموا بهذوك لي بلون. المهم هادو هما الادوات باش غادي يخدموا. اذا من بعد هادي غندوزو دابا اون فالي، غنشوفوا لو ديالوغ اللي غادي يدور بيناتهم باش نجاوبوا على هاد الاسئله هادو.
وهاد الديالوغ كيكون في الدوزيام سيونس يعني في الحصه الثانيه. اذا غادي نقراوه. اذا هنا عندي ها هما Des enfants de la 6e année du même quartier se sont réunis pour discuter de l'état dégradé et désagréable de leur quartier pour passer ensuite à l'action. إذا أطفال ديال المستوى السادس ديال نفس الحي تجمعوا se sont réunis pour discuter باش يتكلموا على الحالة المزرية ديال الحي ديالهم pour passer ensuite à l'action باش من بعد يدوزوا للعمل. مفهوم؟ يعني غادي يتكلموا في هذا الوضع المزري وباش من بعد يدوزوا للخدمه مباشره. اذا عندنا هنايا مامون لو بروميير غارسون كي بارل سي مامون جو بونس qu'il est ce petit garçon. Alors les enfants, vous êtes prêts? اذا يا اطفال واش نتوما مستعدين؟ رشيد oui bien sûr nous sommes prêts et bien décidés. يعني حنا موجودين ومصممين اننا غادي نخدموا. اميناتو brune avec des cheveux brisés يعني هي هادي brune يعني سمراء مع الشعر عندها فريزي يعني نقدر نقولوا بوكلي داير بحال هكا. puisque nous avons rassemblé tout le matériel passons à l'action. بما اننا جمعنا كاع الماتيريال يعني اللازم باش غنخدموا passons à l'action يلا يعني لنمر الى العمل. علي sur une chaise roulante. علي c'est ce petit garçon handicapé هذا اللي في هذه الوضعيه هذه هذا هو علي لان قالك sur une chaise roulante على كرسي متحرك. moi je m'occupe des plantes انا غنتكلف بلي plantes. voici deux pots de la terre quelques plantes et quelques fleurs multicolores. قال لهم انا غنتكلف بالورد. ها هما قال لي ها هو لي بو دو فلور ها هي هنايا جايبين التراب اللي غادي يديروا به يعني لا تير كالكو بلانتس بعض النباتات شنو اخر اي كالكو فلور مولتي كولور وبعض الازهار متعددات الالوان ولا الملونه. جو لي بلانت اي جو لي زاروز غنزرعهم وغادي نسقيهم. جو لي بلانت اي جو لي زاروز. جو موكوب اوسي دو لا بينتور دي بو وغنتكلف ايضا بصباغات هاد الاسيس هذا يعني هاد المحابق هادو هما لي بو. tous يعني الكل شنو يقولوا et pour la peinture des murs nous les peignons tous ensemble. وبالنسبه لصباغه هذا الحيوطه غادي نصبغوهم كاملين. فهم هما كلهم tous يعني كلهم الاطفال قالوا هاد الهضره. فريد اميناتو احمد et moi nous ramassons les ordures. ces sacs sont là ces sacs-là sont suffisants. يعني فريد قال لهم أمينة أحمد وأنا يعني فريد غادي نجمعوا الأزبال. هاد لي ساك سي ساك لا هاد الأزبال هادو سون سوفيزون كافيين. إذا نسينا مثلا بالنسبة للماتيريال غنديروا هادو لي ساك دو بوبيل. داك السؤال هذا 5 ممكن تزيد دي ساك دو بوبيل إلا كنتي باقي ما درتيش بطبيعة الحال الدرس. ها فين كنا؟ أحمد La commune est d'accord pour changer les poubelles cassées. قالت لهم الجماعة راه موافقة. La commune هي الجماعة. La commune est d'accord pour changer les poubelles cassées باش يبدلوا لينا هذوك الحاويات ديال الأزبال المهرسة. Elles seront remplacées par 3 autres neuves. يعني غادي يبدلوهم ب3 أخرين جداد neuf. Une au coin وحدة في القنص ديال الزنقة de la rue. Une au milieu وحدة في الوسط. Et l'autre derrière l'école وحدة في الظهر ديال المدرسة خلف المدرسة. أحمد Les enfants, nous sommes de bons citoyens. احنا مواطنين صالحين. Bravo à tous. يعني برافو ليكم كاملين. Tous كاملين. Oui, c'est parce que nous aimons beaucoup notre pays. لأننا كنبغيو بزاف البلد ديالنا. لأنك ما يمكن تكون مواطن صالح إلا كنتي كتبغي البلاد ديالك وكتحس بالانتماء ديالك ليها. Oui, c'est parce que nous aimons beaucoup notre pays. Vive la patrie. لا باتري هو البلد. مفهوم هو الوطن. لا باتري هو الوطن يعني عاش الوطن. اذا هذا هو لو ديالوغ اللي عندكم في هذا التيم هذا ديال لونيتي 2. اذا غنشوفوا دابا الاسئله الخاصه بهذا الديالوغ هذا. اذا كي بارلي لو بروميير شكون اللي تكلم الاول؟ الا بقيتوا عاقلين هو مامون. سي مامون كي بارل لو ولا كي بارلي لو بروميير. مامون هو اللي بدا الاول كيهضر. اذا انا نحاول نكتب لكم هنايا. اذا نرجعوا نكتبوا واحده اخرى. اذا غادي نكتبوا سي مامون. داكوغ. اذا
c'est Mamoun. La deuxième question. Les enfants sont prêts à faire quoi؟ إذا هما مستعدين باش يديروا أشنو؟ إذا غنرجعوا باش نعرفوهم هما علاش مستعدين. إذا هنا قالوا باسون à l'action. شنو هي هاد لاكسيون هادي؟ هما شنو باغيين يديروا؟ باغيين ينظفوا الحي ديالهم. مفهوم؟ إذا ils vont nettoyer leur quartier ولا ils sont prêts à nettoyer le quartier. جوج. إذا ils sont يعني les enfants ils sont prêts يعني مستعدين. مفهوم؟ ils sont prêts à nettoyer le quartier. Pardon, هنا غير nettoyer le quartier. Ils sont prêts à nettoyer le quartier. Très bien. إذا غادي نكملو. Pardon, quartier ماشي بحال هكا. Le quartier. Quartier بالكو. إذا كو va faire علي. كو va faire علي. نورمالمون هاد الشيء خصك تبقى عاقل عليه ملي سمعتي لو ديالوغ، ولكن أنا قريتو عليك غير مرة واحدة. إذا علي اش قال؟ موا جو علي هو هذا لي سور لا شيز غولونت ياك. إذا علي il va s'occuper ديالاش؟ دي بلانت. هو بغى يتكلف بلي بلانت وبلا بينتور ديال هادوك لي يعني لي بو. مفهوم؟ إذا هادشي اللي بغى يتكلف به. إذا علي va s'occuper des plantes. Ali va s'occuper des il va s'occuper des plantes. غيتكلف بالازهار. هادشي اللي قال لهم moi je m'occupe des plantes. Que penses-tu de cet enfant؟ هاد لونفون هذا واخا إلي قلنا هنايا ها هو من ذوي الاحتياجات الخاصة وفوق لا شيز غولونت، ولكن حتى هو باغي يتساعد معاهم لأن هادو كلهم متساويين، عندهم نفس الحقوق، عندهم نفس الواجبات كما بغى يكون. ف نو سوم توس ايغو يعني كنا متساويين. هادو نقدروا نقولوا عليه انه سي ان انفون كوراجو، سي ان انفون سيتويان يعني مواطن. مفهوم؟ إذا هنايا نقولوا سي ان انفون courageux. C'est un enfant. C'est un enfant courageux. شجاع يعني ما حشمش من الإعاقة ديالو أو لا حس براسو ناقص على الأطفال الآخرين. alors c'est un enfant courageux. غنكملو سؤال 4. Qui va peindre les murs sales؟ شكون اللي غادي يصبغ هذاك الحيوطه اللي مسخين؟ الى عقلتي tous les enfants لانهم كلهم قالوا et pour la peinture des murs nous les peignons tous ensemble يعني كاع الاطفال tous les enfants. لا نكتبوا هنايا 4 نكتبوا tous les enfants tous les enfants هنا لان ما عنديش كيفاش نحط يدي باش نكتب فكيجي الخط بحال هكاك. اذا tous les enfants vont s'occuper de la peinture des murs sales. الا بغيتي تطول الجمله صافي حنا نقولوا tous les enfants. Qui va peindre les murs sales؟ اذا tous les enfants. Cinquième question. La commune a-t-elle un rôle à jouer؟ قالك الجماعه واش عندها واحد الدور غادي تلعبوا؟ ذكرنا الجماعه لان قال la commune est d'accord pour changer les poubelles. مفهوم؟ اذا لي بوبيل كاسي بطبيعه الحال. اذا غنكتبوا وي. قالك واش الجماعه عندها؟ هنا نيميرو 5 غنكتب وي لا كومون va changer les poubelles cassées. لا كومون قلنا اللي هي الجماعه. لا كومون va changer يعني غادي تغير. هذا كيتسمى لو فيتور بروش اللي ما قريتوش في الخامس وغيبداو يقراو دابا هادو اللي تبدل لهم الكتاب. اذا va changer كيكون لو فيرب aller زائد الفيرب à l'infinitif. va changer les poubelles cassées. اذا oui la commune va changer les poubelles cassées. qu'a dit Ahmed à ses camarades à la fin؟ في الاخر اش قال لهم؟ قال لهم نو سوم دو بون سيتويان. قال لهم حنا مواطنين صالحين. برافو ا توس. مفهوم؟ اذا هو خصنا نقولوا هادي نو سوم من هنايا نو سوم دو بون سيتويان برافو ا توس. اذا نكتب احمد ادي احمد ا دي
اذا وغنكتبوا هذيك الجمله من nous sommes et de bons citoyens bravo à tous. صافي. اذا هادشي اللي قال احمد. اذا غادي ندوزو السؤال 7. Que penses-tu de tous ces comportements? Que peut-on dire de tous ces enfants? قالك شنو رايك في هاد لي كومبورتمون هادو وكيفاش جاوك هاد الاطفال هادو؟ اذا كما من قبل حنا كنجاوبوا عليها، اذا سو سون دي كومبورتمون سيفيك ولا دي كومبورتمون سيتويان. فهم هادو تصرفات كتدل على الحس المدني، على يعني حس المواطنه. و سي زونفون سون دو بون سيتويان لانه ما قال احمد سو سون دي بون سيتويان. الوغ ملي كيقول لك كو بونستو يعني شنو نظرك في هاد الاطفال هادي؟ اذا سو سون دي كومبورتمون سيفيك، سو سون ولا سيتويان دي comportement civique. قريتو لا سيفيليزاسيون هادي، يعني هادشي عنده علاقه بالتحضر بالمدنيه. سو سون دي كومبورتمون سيفيك هنا افيك اس اي سي زونفون. وغنجاوبو الجواب الاخر سي زونفون سون دو بون سيتويان. دو بون يعني مواطنين صالحين، سيتويان sont de bons citoyens. هنا كتكون سالات الحصه الاولى والثانيه بالنسبه لهاد يعني بالنسبه للكومونيكاسيون ياك دو لونغاج. بالنسبه للحصص الاخرين غيكون فيها انت خصك تنتج وغادي تعرف يعني الكلمات اللي كنستعملوا بوغ راكونتي ان ايفينمون فيكو، وانت خصك تنتج وتصايب وتعاود على واحد ليفينمون فيكو عنده علاقه بهاد لي كومبورتمون سيفيك وعنده علاقه بالمواطنه. اذا نتلاقاو ان شاء الله. غنكمل معكم دابا الدروس ديال لا ليكتور وديال لا لونغ، وغنعاود نحط لكم يعني الاجوبه على الاسئله اللي عندكم في الصفحه الاخرى ان شاء الله.